السلام عليكم، تحياتي لكم ويسعد اوقاتكم جميعا. رجعنا لكم مقطع جديد او بث جديد للعبة تينك اللي راح نجربها حاليا كتجربة، بث جديد على اللعبة، راح نبلشها جديد نشوف نتسلى فيها، اذا انبسطنا فيها بنكملها، ما انبسطنا بنغيرها. شفت كثير اجانب يلعبوها فايش حبيت العبها. okay هلا ايش كيف بدي الف انا مثلا؟ okay هيك بلف. والتحكم فيها على على ال PC اصعب بالاغلب، مش عارف شو بتحكم فيها بالضبط. okay space، تمام. okay في اشي هون؟ ما في اشي. قبل ما ندخل جوا، ندخل جوا من البداية، خلينا ندخل هون نشوف شو في هون. okay هلا والله، space افتح لي اياها. عصاية tab. okay J K، okay حطيناها هون، tab to exit. يعني هلا ايش بقدر اضرب في العصاي؟ تمام. okay coins مصاري. في شي هون. هاي اللعبة فيها كتير أماكن مخفية، فلازم تنتبه كتير للأماكن المخفية هاي. okay okay هذا بضرب. نسكر الباب، لازمنا مفتاح ولا؟ طيب نقدر نقفز؟ ما بنقدر. عندنا bar لل stamina و bar لل health. ال stamina اللي هو البار الأخضر، وال health هو اللي هو البار الأحمر. okay خلينا نطلع هون. اوه في صندوق هناك كمان، في صندوق. okay خلينا نشوف كيف نوصل له. هذا لازم نوصل له. هلا والله. ولا ثواني. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا كريم، هلا يا وردة. okay هل بنقدر نكسره؟ نعدي؟ ما بنقدر. بدنا شغلة منشان نعدي أو نكسره، سيف الأغلب. okay ايش هذا؟ okay زي كأنه respawn. okay شو في هون؟ ولا تمام تمام يا اخي، تمام بخير يا وردة، خير يسعد قلبك. بخير بخير. okay وين احنا صرنا؟ كأنه رحنا على عالم ارواح. وليش صرت ازرق انا؟ هلا والله. okay نشوف شو بيه هون. ولا هوني. ايوه okay وين نروح؟ اوه هلا والله. ايوه okay، كأنها اما محجوزة في مكان معين ولازم ننقذها او شي هيك، ولا لا؟ ولا مش امه، هذا فار ولا شو هذا؟ Holy shit. وعليكم السلام، هلا محمد، هلا يا وردي، هلا هلا هلا، ارحب والله. شو الاخبار يا غالي؟ Okay كأنهم بيعلمونا شو القصة بالضبط. هم في شي هون؟ Okay مسكر الطريق هاي. وقت متأخر والله، هلا فضيت والله، روحت من الشغل وهلا فضيت. هتخلي بس الساعة 8 أو 7 أو 9، مش 11 شوي ونص، عشان أنا بحب أتفرج عليك ويعني الدروس الصبح. Okay إن شاء الله، إن شاء الله راح أصير أبث بدري إن شاء الله. إن شاء الله راح أصير أفتح بثوث بدري إن شاء الله. Okay هذا بورجيني الخريطة بشكل أكبر. تمام، في إشي ننزل من هون؟ إشي ما بنقدر ننزل صح؟ طيب okay هون فيش طريق، فيش طريق. تمام نرجع. ولا مش هاي ماتت هاي، ليش رجعت؟ اوهو لا لا والله عزتني. Okay حلو، عدينا المنطقة هاي صح؟ هاي اللي حلو في اللعبة هاي انها متاهة، لازم تنتبه لكل شغلة فيها، غير هيك ما بتزبط معك. هون مسكر الطريق، ما بنقدر نعدي صح؟ تمام okay اخذنا احنا المفتاح، وفي مكان نفتحه ما فتحناهوش، دقيقة نشوف. ايوه هون، ايوه افتح يا معلم، وريني شو في جوا. ورقة beginning your adventure، ابدأ رحلتك. Okay East Forest عنا Hero Grounds. Okay في كمان. Okay old house folder bottom. اوه بقدر اقلب الورقة. تمام. Focus survival magic potion everything hurts way more tired. Magic point، في bar لل magic point. Okay طيب ماشي. بعدين فينا نشيل الورقة هاي. Okay هيك نكمل طريقنا. لا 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 ابعد يا غالي، تعال. Okay في طريقة فوق وفي طريقة تحت، شو رأيكم؟ نعدل على فوق أول. في اشي هون؟ Okay ما في، لا في اشي، في اشي كأنه هون، لا ولا لا؟ اوه ولا في طريق. Okay في طريق مخفية. داخل انا عشان عندي دراسة، معلش خذ راحتك حبيبي. ولا شو اخذت؟ شو هاي؟ Okay اخذت شغلة جديدة. صباح الخير يا كريم. Okay تمام، خلينا نطلع لفوق نشوف شو في. هاي المنطقة مسكرة. استنى دقيقة، استنى دقيقة، وين وين وين؟ حط لي اياها هاي. okay تعال انت ماشي تضل لحالك حرام. okay مصاري. في اشي هون؟ ما في اشي. لازم ننزل لتحت. لا ننزل للمنطقة التحتانية. في اشي هون؟ okay في السلم. نزلنا تحت يا معلم، وهون لتحت. okay وهون لتحت. في اشي هون؟ ما في اشي. طيب صندوق تحت. في سلم هون بقدرش اعدي عليه. okay ما في مجال ان نطلع من هون. اشي هون؟ ما في اشي. طيب هون ما في اشي قلنا. والله اظن في اشي هون، دقيقة اتأكد. صندوق كان، صندوق صح؟ ما في طريق صح؟ ما في طريق. طيب تمام. هاي فيها اشي؟ okay في اشي هون. ولا فهمنا اشي؟ طيب okay في طريق من هون. شو هاي دي والله؟ East Forest. okay الغابة. خلينا نشوف. اوه ما معانا دم المشكلة. خلينا نشوف شو في هاي. okay طريقة اللعب كيف بدنا نلعب. shift tab وبصير شو هون. okay والسلاح K G L و B اللي هو عشان نسعف حالنا، والدرع اللي هو هذا. طب تمام. magic potion، اقلب الصفحة شوف. hold space. okay عشان نضرب ضربة قوية. طب تمام ماشي. okay في طريق من هون وفي طريق من تحت. خلينا نطلع اول اشي على الطريق اللي فوق. okay ما استفدنا اشي. سكرة. ننزل تحت نشوف شو في. لا يا استاذي، لا يا حبيبي. ولا okay respawn. تمام تمام. East Forest. اوه كائن جديد. مش هذا؟ ما في اشي. في اشي هون كأنه. ثواني، ايوه في طريق هون. لا ما في طريق. طيب وين؟ okay من جوا، جوا في طريق. تمام ايوه. الصندوق هذا شو شالبه؟ مصاري هون. okay ال map. هلا والله. لا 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 لا، رو رو رو. اوه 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 اوه. okay okay، دمي نزل، بس ايش ال stamina نزل عندي شوي. تمام، خلينا ننزل لتحت نشوف، نفقد ال spawn. في هون وفي صندوق، استنى ناخذ الصندوق اول شي. كأن حدودي او health تعطيني او اشي هيك، خليها. نطر spawn هون. okay في اشي هون كمان. Shift target lock. Okay تمام. Space درع. طيب صفحة تانية. Check for dust. Okay تمام، انتبه للبار تبعك. طيب ماشي حاضر، ننتبه عليه. ولا okay، لا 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 لا، استنى شوي. Okay فهمت فهمت فهمت. طب نطيت. Okay شكلي راح اموت من البداية. Okay متنا يا معلم. أوه. شو بصير هلا؟ اوه رجعنا لعالم الارواح. هلا كل ما اموت كلهم برجعوني لل respawn. آسف جدا والله، ما كان قصدي اموت، يعني كان نفسي انقذك بس تعرفي. Okay شوف، هلا والله. طيب تمام، عاود نطلع لفوق ونواجه هدول. ليش تحط السيف؟ شو مالي؟ Okay بضغط غلط، تعال بضغط. ولا موت يا رجل. Okay لازم اضغط اثنين مع بعض. Okay okay فهمت فهمت. Okay هلا فهمت كيف. انا بضغط space بدون ما اتحرك يمين وشمال. Okay حلو، respawn مباشرة. ما جاني صورة الشكل هذاك. لا اوه okay روحي. اوه برجع لذهباتي. لا والله صعبة شوي. Okay هات الصندوق هذا شو قلبه. خلينا نطلع لفوق. نرتاح من مشوارنا. نشوف والله ناخد توتة. Okay ايش في هون؟ وفي بوابة، بس في لازم نطلع من هون. لا لا اوه okay لازم نرفع هاي مشان نفتح البوابة. تمام انزل يا معلم، انزل من هون. Okay المشكلة معيش دم. ليش هاي ليش هاي؟ زي باعتبار صندوق. شو هاي؟ wow، بيضة. okay، قشرة بيضة كأنها. وفي صندوق هون. okay ماشي، ولا اشي. ايوه، شو يا معلم؟ ينفع بس يعني انه اعدي من هون بس؟ ينفعش؟ ينفعش. لا اله الا الله. اوه لوتك. okay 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 okay، بلشت اللعبة تصير صعبة. ينفع نعدي والله من دون ما نتمشكل يا شباب؟ ايوه حلو. ينفع نعدي بس هيك نشوف الشاب اللي فوق. okay تمام. تمام، نعدي هيك على البوابة. او افتح لي هذا. okay عمل لي بوابة تحت، بس خلينا نشوف شو هذا اللي هون قبل كل شي. روحي. okay بدون مشاكل، بس خليني ارفع البوابة بس. ايوه حلو، خليني اعدي. ممكن. اوه اوبا. okay okay okay، شكلي راح ارجع له كتير. حبايب انتو حبايب. قتلنا المرة اللي قبلها خلصت عليكم زمان. okay خلينا ندخل من هون. لا يا زلمة والله تجنبتها. ولا شكلي راح ارجع له كتير عن جد، شكلي راح ارجع له كتير. okay نعاود نرجع له. هاي حبايب، كيف حالكم؟ والله ان شاء الله طيبين. سلموا على الغالي، كيفك؟ انت برجع لك حبيبي، برجع لك برجع لك، حاول برجع لك تقلقش. نكمل مشوارنا. ممكن بس تاخد ذهباتي ممكن. لا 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 لا. شو في؟ شو في؟ okay انا ممكن اعدي حبيبي. شكرا شكرا شكرا. okay كمل مشوارك. اعطيني ذهباتي بس، مع السلامة. ايوه okay health. في اشي هون؟ اوه في اشي هون. استنى دقيقة نشوف. تمام اطلع فوق. ذهبات. امتى يطلع لنا سيف احنا بس؟ هلا والله. okay ما في اشي ولا اشي. طيب ولا اوه جينا هون. okay ring strike. كيف لازم يكون معي اشياء كأنه؟ لازم يكون معي خاتم بين او اشي. كيف خلينا نرجع من هون. والله هاي المنطقة اللي جيناها من قبل، كنا هون احنا. نرجع من هون ليش؟ لانه في هناك boss زهقني عافيتي. هاي okay سيبك. في اشي هون نقدر ناخدهم هدول الشمعات والاشي؟ لا انزل يا معلم. تمام. هاي كيفكو؟ okay نرجع بس نرسبن هون عشان يفكوا عني هدول. okay تمام هيك منيح. okay هلا الطريق، في طريق من تحت معقول؟ انا مش شايفها، بدي اشوف اشي هون. اوه انا جيت هون، انا جيت هون والله الاغلب ما جيت، ما جيتش هون انا. بلكي شي في هون، في عنكبوت، في صندوق. لا استنى شوي. شكلي انا بموت بسرعة ولا شو القصة؟ انا مش فاهم. بنعاود نرجع الطريق هديك. نزلنا والله يا معلم. Low forest. okay ماشي. هاي اشي انا استفيد منه؟ ما معي. طيب في اشي هون ولا؟ oh shit shit. كأني كنت ماخذ اللعبة بشكل أسهل، لعبة بشكل أصعب. okay انا بس نفسي افتح الصندوق التحتاني وبس، يعني ما بديش اشي تاني غير الصندوق التحتاني. ما بدي ما بدي ما بدي. okay حبايبي انتو حبايبي، ممكن اعدي بس هيك شوي. okay في اشي هون، في طريق هناك هون. okay في ناس كمان. okay فكوا عني. هون شو في؟ holy shit. هاي اوه اوه. شو معلم؟ شو بالنسبة؟ ثواني نشوف شو نسوي بس. شو المشكلة؟ ضعيف ضعيف اللاعب اللي معي. دقيقة نشوف إذا في طريق من هون اشي، في اشي، في اشي هون ما عدناش عليه. نقوي حالنا شوي قبل ما نروح هناك. كأنه في طريق من هون. okay في طريق من هون. في اشي نروح هناك. okay تمام. ايوه ولا قطعت قلبي والله. okay سامحوني سامحوني، بس خليني اعدي يا حبايب، حبايب انتو. هاي okay في اشي هون، تمام. افتح لي هذا، افتح البوابة، تمام افتح البوابة. اوه زلمة والله بضغط انه ابعد، ما ببعد ما ببعد ما ببعد ما ببعد. اول لما يبعد. okay اوه سيف، اخيرا اخيرا استاذ سيف نورنا. وين السيف؟ ايوه هو ده. طلع هلا، طلع طلع الشغل. okay حلو. في شي هون؟ لا ما في اشي. لا في اشي، استنى دقيقة استنى دقيقة، اطلع بالله. في اشي هون بده يكون صح؟ لا ما في اشي. وليش هاي الطلعة كلها؟ احسن. بلشت هيك انا ولا شو؟ ما بقدر اعدي ولا مكان. okay turn game. Looked. طيب شو اسوي هون بالضبط انا؟ ممكن اعود اعيد continue. okay بدون سيف هلا صح صرنا؟ بسيف. okay بسيف ضلينا. حلو حلو. okay خلينا نفقد المنطقة هاي بس السريع. ايوه هي الشغل يا زلمة. ايش هون؟ ما في اشي صح؟ ما في اشي. في اشي هون. okay حلو. okay هاي تمام، خلينا نجربها نشوف شو هي، بس شو بيطلع لنا فيها. هات لي اياها، ليها key ذهبات. طيب ماشي. okay في اشي نسويه هون. طلعنا فوق، طلعنا فوق، فيش اشي. okay ما في اشي. عاود ننزل بس نتأكد اذا في اشي فوق. ايوه في كنز، اعطيني اياه. ذهب، شي في فايدة يعني. okay سيبك انزل. شو هاي الطريقة هذي؟ ما في طريقة هون. okay بدي اعود اكلتش كمان مرة. okay ننزل هون نشوف المنطقة هاي. اوه okay جينا من هون اصلا وطلعنا على هون، شو استفدنا؟ ما في فايدة. okay تمام، نعدي من هاي المنطقة نطلع منها. تأكدنا منها صح؟ على ما اعتقد. okay. okay هلا بدنا ننزل لايش؟ للعناكب. ايوه من هون. فيش اشي هون. طيب اوه صعب جدا هيك، هيك الموضوع صعب جدا. في اشي تاني ناخده معانا من يعني نساعد حالنا ولا كيف؟ شو بدنا نسوي مع العناكب هدول؟ مش فاهم انا. لو forest. okay هي روحي. حلو. تعالي ولي، كل عيلتك بتقول تعالي. okay خلينا نفتح الصندوق هذا. قنبلة، هلا والله. okay حط له قنبلة في حرف ال عشان استخدمها. في صندوق تحت، كيف نعديله؟ مكان من تحت نعديله منه. okay هيو من هون. طيب اوه حلو حلو حلو. تعال coins. شو هاي؟ I don't know، لكن لقدام بنعرف شو هي هاي. okay خلينا نمشي. ينفع امشي على الحفة؟ لا. في كنز قدامي هون، لازم يكون في طريقة نعديلها. ابلع يا حبيبي. okay شو هاد؟ ذهب. طيب في اشي هون يعني نعديله ولا في طريق اشي معين نسويها؟ ما في اشي. okay تمام. هلا والله. اوه okay في طريق من ورا هيك. وين؟ اوه حلو. potion. تمام okay هذا magic bar اظني، والله ما بعرف. خليه نستخدمه اخر شي بنشوف لايش بالضبط. عشان استخدمه يروح على الفاضي. خليه شوف شو في هون. مصاري. تمام طلع لي هون يا معلم اشوف. استنى شوي صغير بس بدي اتاكد بس يكون في طريق مخفية هون ولا اشي. لا ما في هون جوا، ما في. okay طيب لازم نطلع. صندوق. هلا والله. ولا قنابل. شو هون؟ لا. طيب كمل مشوارك. okay خلينا نرجع هوني. نحفظ ال respawn تبعنا. لا الطريق من هون صح على فوق. okay شكله هذا بالاخضر شكله كثير قوي. درع. ولا okay ارتاح. تمام خلينا نطلع فوق. كيفك؟ أوه. أوه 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 أوه. okay استنى دقيقة. ايوه ابلع. روح نام روح. اعطيني potion. okay شو في هون؟ قنابل برضو. okay بيفيدوني. فيش تاني طريق تانية اشي؟ ما في، بس عشان اجي هون بس. والله توقعت يكون في اشي تاني. طب تمام، ما في اشي هون، ما في اشي. طيب انا بس ايش؟ بس بين نحفظ checkpoint نعمل. لا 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 لا، هدي شوي يا زلمة، تنقص لي دمي ليش؟ okay هات نشوف، نطلع فوق. طلعنا هون. okay في منطقة ما رحناهاش، صحيح في منطقة هون ما رحناها. okay المنطقة اللي تحت هاي لما رحنا نواجه ال boss شفت هالمنطقة هاي. okay اطلع هون. تمام تعال نشوف هون شو في. اوه اوه كنز صندوق، نشوف شو قلبه. potion. okay تمام ماشي. اوه ما في طريق. طيب ما في غير potion. يعني طريق هون، اشي هون هون هون. okay في طريق من هون. اوه ما بنفع نعدي. طيب عاود نرجع. ولا ماشي. ثواني نطلع من هون إذا في طريق اشي. تمام. طيب هون عدينا الطريق هاي، هون جينا احنا اصلا. انا ما اعتقد هيك جينا هون. بدنا من هون. في شغلة مخفية هون. ثواني اتأكد بس والله. وحدة من هون هيك المنطقة دي اشوف. هاي okay يلا ارجع. طلعنا فوق، سوينا فوق، سوينا تلك المنطقة. okay ضل تحت بس ما ضلش اشي تاني. وين ضل؟ ما ضل اشي تاني غير هيك اغلب. okay قصدي ال respawn والله. طيب هاي جيناها، طلعنا هيك، دخلنا هون. okay تمام، وخزنا تحت سويناها. okay في اشي هون معقول؟ اشي هون. طيب نزلنا تحت سوينا كل شي. شي هو معقول؟ لا هون جينا برضه. اوه هون جينا، هون هون. okay جينا السيف. ايش ورا السيف؟ لا ما في اشي. طيب أين لك هذا؟ عم تلعب بالملايين، ملايين المغرومين، لك ناصب على مين ومين. شي هون. okay هذا فتحنا الباب منه هون ولا اشي. طيب ارجع ارجع، في اشي ما سويناه، انا عارف شو هو، اللي هو البرج الذهبي رحنا عليه، كان ناقصنا ال ring والبصر شو هو. حاليا يمكن حصلنا ال ring، مش متأكد وين هو. هذا عدينا له من عند اظن ال boss. okay من عند ال boss نطلع. okay ايوه من هون عدينا له عند ال boss فوق. okay اسمح لي بس، اسمحوا لي حبايب انتو. okay من هون عدينا هيك طلعنا على فوق. ايوه هاي المنطقة. ring strike streak شو هذا اللي بيطلب مني؟ East Bell Tower، East Bell Tower. طب East Bell Tower وين هاي الاقيها؟ ring East Bell Tower. اشي هون ما عديناه احنا. اوه في هون مكان دي يا والله، في هون كمان مكان مخفي. لا والله. okay صندوق، شو هاي؟ طيب فنط. في هون مكان مخفي اشي. okay في اشي هون. احنا جينا من هون. عم نرجع بس نتأكد. في دخلة من هون ولا من هون؟ لا ما في. ما كنا عم نرجع. East bell tower. عاود نرجع لورا نشوف. okay هاي المناطق ما عديناها منيح لانه ايش كانت مسكرة. ايوه هاي مسكرة كانت. هلا والله. okay هاي خريطة. okay خريطة. هاي انا. East bell tower. وين East bell tower هاي؟ Old house the east forest. The east forest. نزلنا تحت ورحنا هيك. طيب شوف هلا نعاود نكمل. ما مات، فكرته مات. صندوق تحت. okay نطلع من هون. افتح لي هاي. اوه جسر هون، تمام حلو. طيب اوه respawn، نعمل respawn مرة. هذا رجعنا للمنطقة تبعتنا. طيب هذا ال اوه ايش هاي؟ Town. okay احنا في منطقة town. في صندوق هون افتحه. ايه اخذنا واحدة زيها هاي صح؟ double ولا؟ معاي 2 من 3، تمام. هلا شو هاي؟ okay طيب ايش هون؟ ما في ايش. Okay هون شو؟ Hero وهاي. Okay في اشي هون كأنه، اوه في سلم هون صحيح، ما شفنا شو في هون. في صندوق. هلا والله. Okay في جمجمة نقدر ناخدها؟ نقدرش. في اشي هون، في اشي نقدر نعدينه من هون 100%. تمام. ليش طلعت؟ Okay عاود ارجع. Okay شو في هون؟ مش فاهم انا. ايه مية، ما في فايدة، ما في اشي. ليش جابونا هون؟ معقول هيك يعني؟ لا مش عارف، في لها هدف هاي المنطقة، بس اكيد بعدين مش هلا. Okay نعود نطلع. فيش اشي هون، ما في اشي هون، هون ما في اشي. هذا الباب بدناش نفتحه لهلا. طيب شي. هي هاي الطريق مسكرة، خلينا نفتحها، نعدي منها نشوف. okay افتح لي مشان نبين انه عديت منها. ايوه في كنز تحت. okay وفي ورقة. كأنه في اشي من هون طريق إلها، نشوف. لا ما في طريق من هون. ما بدنا نطلع. بس في إلها طريق تحتانية، الطريق التحتانية هاي من هون الأغلب راح يكون. لا ما في برضه من هون. هون ما في طريق. okay خلينا نعدي من تحت. لعبة زي المتاهة عن جد اللعبة. شو هذا؟ okay شو في هون؟ اقدر افتح الباب هذا؟ اقدرش افتحه صح؟ okay هاي في له طريقة اللي عشان افتحه اكيد. في اشي هون في البير؟ لا. اوه ده مفتاح. تعب ابلع. اعطيني هذا شو فيه. Moment of safety. okay لما تكون معك البار لما ينزل low normal stability. okay طيب no safety لما تتعب low. okay تمام. bomb. okay الازرق هذا قنبلة باعتبار ال potion الازرق قنبلة. golden keys كل الاشياء هاي ما عدا الدرع. بدنا درع. okay بدنا درع، لازم بدنا درع. okay شو هاي؟ طيب اوه دمجتني. okay انسانة من هون. هات شوف اذا في اشي فوق. ما في اشي. في اشي؟ والله ما في اشي. لازم قربت عليهم اصلا. هاي روحي نامي. okay خلينا ننزل من هون. ولا مع درع. استنى منه. سيبك يا معلم. okay بنقدر نطلع من هون؟ نقدرش نطلع. طيب ليه؟ اوه بنقدر نعدي من هون. easy peasy. صناديق وردة، ما بعرف لإيش لكن أكيد بتفيدني لقدام. قنابل، تمام حلو. فلوس، فيش إشي تاني صح؟ okay ما في إشي تاني. اطلع اطلع أستاذي من هون من هون. خلينا نواجه تبع الدرع هلا. تعال. اوف هذا قوي كتير هذا اللي هون. okay هذا عرفنا طريقة بس بدي اخذ potion. ايوه تعال معلم اضرب. ولا اوه okay حلو حلو، مش مشكلة مش مشكلة. حلو. إيه هذا كيف بدنا ناخذ اللي هون؟ هذا بيفتح؟ بفتحش. طيب دول مليان زيهم، مليان زي هذا. نقتله بسرعة. تعال. ولا لا لا لا. اوه اوه shit. ايوه اسعف حالك. في اشي هون، في اشي هون. okay في طريق من هون. هدول باخدهم ولا لا؟ ما باخدهم. okay تمام. صندوق. شو هاي؟ ولا فاهم اشي. شوف وين اجت بس، ولا عارف وين هي راحت اصلا. صندوق الجهة الثانية. okay حتى نشوف. بعد نقتل هذا على السريع والله. لا شو سويت؟ شو سويت؟ شو سويت؟ والله العظيم انا عارف شو بسوي يا زلمة. انا بحس حالي مرات بغلط غلطات. okay هذا ايش تسوي معاه؟ هذا ضربة واحدة بيقتلني، فعشان هيك خذ لك القنبلة معلم. خذها كمان واحدة. يلا ابلع. اعطيني المفتاح. هذا المفتاح في باب فوق. ولا ولا يا بي يا بي دمي يا رجل. في طريق اشي هون؟ ما فيش. طيب تمام خلينا ننزل هون نشوف شو فيه. معناش health المشكلة. بياخد الوردة هاي؟ لا. صندوق. حلاوة الصناديق والله. ذهبات هات لي اياهم. okay في اشي هون. okay في اشي هون. اوه shit يا رجل، قديش رجعت لورا؟ ايش معي؟ شو معي اشياء؟ okay معي اشياء كتيرة. تمام نكمل طريقنا على السريع بس والله. هون ننزل، نزلنا هون صح؟ اي والله دقيقة اشوف بس والله ثواني. اوه ضل معنا المفتاح. هلا والله ضل معنا المفتاح. okay حلو. شوف شو في هون. صندوق. يا رب اشي محرز. ذهبي؟ ربك يا رجل. هذا هو صح انه ذهبي بس؟ اوه لا في اشي هون، في اشي هون. okay في طريق مسدودة، في اشي هون غريب. هلا والله ايش هذا؟ تعال نعدي من هوني. درع. هلا والله درع اخيرا. okay الدرع نحطه هلا حاليا، نحط الدرع معلم. كيف نستخدم الدرع هلا؟ هذا هيك هيك الدرع، هيك بصده هيك بضرب. هو حلو. قديش اللي ببس والله ساعة. okay ساعة كويس بس. قدمنا برضو بشكل كبير في اللعبة. استنى شوي نطلع هون، نعدي هون أول شي بعدين نشوف تحت. هون نطلع منطقة ولا شو؟ هلا اشوف شو قلبه. اوه حلو، ما بعرف ايش هو بس لكن اخذناه. شو هذا؟ اوبا صولي دمي يا زلمة. أوه. وين potion؟ اخذ potion. في طريق من هون؟ والله في طريق، بدي اشوف. كان مبين رعب هون، مبين في boss هون، مبين في اشي بخوف هون. دار. اوه okay اسحب حالك. أوه. لا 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 موت. سلامتك وتعيش، سلامتك وتعيش. okay احنا وين هلا في الخريطة؟ وين الخريطة دي؟ ايش كده اجيب الخريطة؟ الخريطة اظن هيك ولا كيف؟ F1. ايوه هيك. احنا وين؟ وين احنا معلم؟ احنا وين؟ لازم يكون مبين. okay احنا هون هلا. okay حبايب، خليني لهون انهي البث، بعود ارجع لكم بث جديد ان شاء الله. اذا حابين نختمها بنختمها، انا بقول نختمها، يعني نبلش نختم العاب شوي شوي. بحاول اختمها بسرعة، اذا ما قدرت اختمها مثلا على البث بلعبها بدون بث وهيك، وبختمها وبنزل مقطع فيها او شيء هيك. فنراكم على خير، ما تنسونا من ال like، ولو مش مشترك اشترك، ادعمنا يا معلم، خلينا نكبر، طبعا فيكم بنكبر. ويسعدكم، نراكم على خير، سلامات يا غوالي.